السلام عليكم ورحمة الله. جبت لكم مرة واحدة أخرى ناب من طراز رافع. ناب مخدوم بالأخضر، أخضر مفتوح. كيف ما كتشوفوا حاجة جد رائعة. فيه 2 متر على 2 متر كاري، ما تقليدية عصرية رائعة. مرحبا بكم مرة واحدة أخرى مع طرز الفاسي. كيف ما كتشوفوا هذا مربع في الوسط، كنحطو الطبق ديالنا في الوسط بحال هيدا هكا، تحطي الطبق ديالك وكيبقى المربع حتى هو كيعطي واحد الجماليه رائعه للطبق. هاد الطرز هذا كيعطي جماليه رائعه للطبق. كيف ما كتشوفوا هذا ناب مكون من 12 سربيته، وهاد السربيتات الصغيورين اللي كتشوفوهم ديال فوند بلاطو، وكل سربيته تقريبا فيها 50 على 50 سنتيم. والفوند بلاطو ديالو هو هذا، تشكيلة رائعة رائعة جدا وخفيف، يعني حاجة حلوة كيف ما كتشوفوا. مرحبا بكم، اللي بغى شي حاجة يتصل بالنمرة 06 99 94 38 ولا 06 82 51 16 61 طرز البلدي مكناسي أو طرز الفاسي، لو بغودغي دو فاس. المهم مرحبا بكم. اللي كيتابعني في القناة كنتمنى يدير لي مشاركة، واللي ما كيتابعنيش يدير لي متابعة، وفي نفس الوقت تفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. ولما لا تشاركوا المنتوج المغربي الأصيل مع الناس كاملين باش يوصلهم دائما الجديد ديالنا إن شاء الله، وتكونوا إن شاء الله راضيين ليا إن شاء الله، ودائما جديد. كنتمنى إن شاء الله دائما نجدد معكم إن شاء الله، وكون دائما عند حسن ظنكم يا رب.